السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير، نتمنى تكونوا كاملين بصحة جيدة الدراري. المهم شوف، اليوم راني ضارب واحد ال trajet ان شاء الله كما العاده. راكم عارفين كي ندير ال casque وتشوفوني ضارب النضاضر وشاد la moto، راني ضارب trajet ان شاء الله. المهم رحنا على لاين ندخلوا ميتو العين صفا، تقريبا ندخلوا العين صفا الدراري. ما شفتوش كاع ال trajet، نوريكم دركا ال trajet، خليكم شوية مع ال trajet. شوف استمتعوا بداك الشيء، تمزكوا، تفرجوا في ال cinématique مع راسكم. درنا l'essence، اذا نتحركوا. دوكا حنا شادين الطريق ان شاء الله العين صفا. نخليكم مع هذا المنظر، هذه الخضوريه هذه تبارك الله من هنايا العالمية في الطريق ديال العين صفا. ما بقالناش بزاف على عين صفا ان شاء الله، غادي نمشيو نضربوا شي دوره ان شاء الله في الكاف، فهمتوني؟ نضرب بكم تما شي دوره في الكاف، نشوفوا الكاف كي داير وعين صفا تما لداخل كي دايرة، ونشوفوا تلك الحقول تما لداخل، نمشيو ندبروا شوية على الماء تما لداخل. وكامل نشوفوا هادشي كامل معنا في هذا الفيديو هذا، وتعرفوا كامل على جهة العين صفا، علاش راني باغي نضرب واحد الدورة في عين صفا، لقيت شحال ما جيت لهاش، نضربوا فيها ان شاء الله واحد الدورة. واذا كنت ان شاء الله، واذا كنتوا اول مرة تشوفونا ما تنساوش تماركوا واحد متابعه وشي commentaire زين، فهمتوني، باش تبينوا باللي راكم حاضرين معنا في الفيديو، وخليو j'aime و partage مع اصحابكم. هيا عين صفا المركز والكاف، وهنا الا بغيت تمشي لتافوغالت والبصاره، هذه هي الطريق. يعني ان شاء الله غادي نشدو هاد ال trajet من هنايا ان شاء الله، لا كتبنا نشدو هاد الطريق. ما بقاو لنا والو نوصلوا للكاف. على جيت هاد البلاصة هادي غير باش نوقف لكم هنايا باش نضرب واحد نصور هاد الفيديو هذا. المهم ما بقى والو نوصلوا للكاف، بقات لنا غير هاد الهوده هادي، بلاتي نوريها لكم. هاد الهوده هادي من اصعب الفيراجات اللي كاينين في الكاف، هاد الهبطه من هنايا. المهم كتهود، فهمتني، كتهود لتحت كتلقى القرية ديال الكاف من تما بديك الجهة. وهنا شوف البلاصة كي دايرة معايا، المنظر من مورايا، ها الشمس، ها الفراجات من مورايا، على راهم يكونوا يبانوا في التليفون، ها الفراجات نعم سيدي. ايوا مرحبا بكم في الكاف الدراري. نشوف اول حاجة خصنا نديروها، خصنا نمشيو للكاف ندبروا ما نقصيو هو الاول، فهمتوا؟ ندبروا ما نقصيو، نعمروا كرشنا هي الاولى. عاد نشوف الناس راهم يهودوا مع الفراجات وصافي، ندبروا ما نقصيو هو الاول، عاد نشوفوا واش غادي نديروا ان شاء الله في الكاف. وانتم عارفين عليا فين ما كان هادشي ديال الحجر وهادشي ديال التراب وهادشي ديال تماره الكحله ديال الغابات وديال كذا، انا كنموت عليه وكنبغي نضرب فيه واحد الدورة. داكشي علاش انا كي كنجي لهاد البلايص هادو كنرتاح. علاش كنبغي نجي للكاف، علاش كنبغي نمشي لتافوغات، علاش لقاش كنرتاح في هاد البلايص، داكشي علاش كنبغي نجي لهم. وصلت واحد البلاصة يبان لي الناس راهم يعمروا الماء، فهمتوني، جاية في عين صفا هاد البلاصة هادي راهم يعمروا الماء، واحد السقاية تما راه مسكينهم شي واحد، ما نعرف هاد الماء ديالنا حتى هو تابع لعين صفا ولا ما نعرف. المهم راه شي واحد تما راه يعمر لهم، راه مسكيو الماء، وجاو واحد شي رحلات ديال الدراري وشي رحلات organisées، وراكم تما المهم راهم دايرين بيا منا ومنا. جيت في واحد الوقت كما كنقولوا ريدو ندير النضاضر، ريدو جيت في واحد الوقت كما كنقولوا وقت ديال السوق، فهمتوني، راه بزاف البشر، فهمتوني، لقاش راه اليوم السبت، داكشي علاش كاين بزاف الناس. جيت نريح هنايا، غادي ندوموندي شي فطور بعدا نقصي، فهمتوني، عاد موراها نشوف. راني لقيت واحد المشكلة واحدة اخرى، المشكلة الاخرى هي ما لقيتش parking، يبان لي parking ما كاينش، خصني نشوف فين نحط la moto، تا نحطها ونأمنها مزيان، عاد نتحرك في وسط الكاف. الا ما حطيتهاش وامنتها مزيان راني ما غاديش نتحرك مرتاح. راه وصلنا للفطور، بعدا ريقلو اتاي هو الاول، فهمتو، نقلبو اتاي، راني قلت فيه السكر ودرت فيه النعناع وكلشي وما كنتش نصور، فهمتوني، حتى كنت حمل راني نصور وما كنتش نصور. شوف شو هادو هما القوالب اللي ماشي تما، هادو هما القوالب اللي يكرهوا، فهمت؟ نشوفوا دركا واش طلق. لا مازال خصو خير ربي ديال الوقت باش يذوب لنا السكر تما. ايوا الاجواء، اش غادي نقول لكم؟ الاجواء راها واعره، فهمتوني، واعرة صراحه. الاجواء هكا تريح، تكالما مع راسك، تكونسونطرا، تفطر، ضرب هاد الفطور مع راسك وتمشي ضرب واحد الدورة في عين صفا، تشوف عين صفا كي دايره، من موراها تحرك. هذا ما كان. غنوريكم اش جبنا في هذا الفطور هذا: البيض، العسل، الزبده، املو، خبزه مطلوعه وبراد، فهمتوا؟ وكيكون عندك حرية الاختيار، انت غادي تختار واش غادي تختار هادشي ديال الزبدة وكذا، انت عندك حرية الاختيار. ارو دبر على روحك، رو دبر على روحك في الشهور عند لا مدير الشهور، جري جري دبر على روحك، هاك باز زيد كسل هاكيك، رو دبر على روحك. جاي عندي انا هادي دجاجه وهادي حمامه. كتدخل لداخل هذوك الحقول ديال اللي كاينين في عين صفا لداخل. راني مريح تما، نرتاح واحد شويه، عاد مورا نزيد نتمشى شويه، نشوف فين كاين الماء، فين كاين القاطات. ها فين راني، ومن en face ليا كاين عاد بحال الخبيط، ما عرفتش كاع واش هادي، هاد النبتة هادي ما عرفتش عارفها كاع واش هي. الشنعاقه للنباتات، الشنعاء هادو، ما عرفتش هاد النبتة هادي، ايوا هي اللي ما كناش معاها مزيان ديك المادة. هنا مورايا كاين السواقي، ها هما هنا من كيكون الماء يفوت بقاو يديروا، كاين واحد المنبع كبير وكيحلوا له سواقي، كل مزرعة عندها الساقيه ديالها، ماشي بحال دركا ولاو les conduites ولاو التقطير ولاو التنقيط ولاو دوك ال goutte à goutte والبير تستعمل داكشي ديال الطاقة الشمسيه، فيها بزاف ولا دوكا بزاف داكشي في l'agriculture بزاف القضيه. كان بكري كانوا يستعملوا غير هادشي القديم، فهمتني، حل الساقيه بحال هكا وحل انت بالمزرعه لجهتك الحقل ديالك ويبقى يسقي النباتات ديالك. كنت نهضر لكم عليها بحال دركا، هذا اللي بغى يسقي غادي يجي غادي يحيد هذا الحجر منا، غادي يهود عنده المزرعة ديالو اللي هي هذه. المهم انا ما راش تبان المزرعة وال conduite غادية، ال conduite راه غادية، وكل واحد عنده بحال هادي كيحلها ويهود عنده الماء الاخر للمزرعه ديالو. وصلت للنهايه، حدنا هنايا معنا فين غادي نزيدوا لهي، يمكن تما غير الاراضي ديال الناس، ما يمكنش نفوت انا وسط الارض ديال الناس. غادي نحاول نزيد شوية مع ديك الجهة من هنا، غادي نحاول نزيد من تما. وهنا هادشي بان لي وسط هادشي راني في عين صفا دركا، هنا كاين غير الاراضي الزراعية، كل واحد داير الارض ديالو. هنا كاين الاراضي الزراعية، فهمتوني، زارعين فيها الناس المحصول ديالهم، كاين اللي كيدي عليهم النعناع، كاين اللي كيدي عليهم الفول، كاين اللي كيدي عليهم الجلبان. المهم شو اراضي زراعية مستغلينهم الناس ديالهم، مستغلينهم كيزرعوهم وداك الانتاج ديالهم كيبقاو يبيعوه ويتجروا فيه وكذا، وداك الشيء راه قانون، ماشي قانون، ولا قانون، راني غير ندبس. المهم شو اراضي فلاحية ديال الناس كيستغلوها. السلام عليكم. عروبيات بحال هكا وندور بحال هكا في وسط الغوابيه ولا روبيات، راه شد دركا راه عندي واحد الدوبامين، واحد الافرازات نتاع الدوبامين ونتاع الادرينالين راه العالمية. كدور هكا. شو راني نزيدكم واحد الحاجة اللي ما كنتصورش هادشي كامل، انا كنت ندور في الحقول وتلفت وسطهم شحال وانا ندور باش لقيت الطريق باش غادي نولي للجامع. شوف هاد الا ما تهملش بحال هكا في هاد التسافيرات بحال هكا ما درت والو. هاني دخلت بكم للكاف، la grotte ديال صفرو. الكاف هذا، الكاف هذا la grotte ديال صفرو، من سميتها la grotte ديال صفرو، يعني هذا الماء هذا راه جاي من صفرو. تخيلوا معايا من صفرو واصل حتى لهنا، وراه الماء هذه المرة راه زايد، لقاش الايامات اللي كانوا صبوا الشتاء في هذه الجهة الشرقية وكذا راه طلع الصبيب ديال الماء. راه ديك البلاصة اللي كنا واقفين فيها راه كانت تكون عاد يابسة، ما كتكونش فيها الماء، وهذه المرة راه فيها الماء تما. دخلت مع الغاشي، راكم عارفين انا كي كندخل مع الغاشي ما يعجبنيش الحال، حتى لبرا عاد صورت، عاد راني نصور لكم هاد اللقطات. المهم الكاف انا ما كنبغيش ندخل الكاف لداخل، غير من نصور الفيديو ديال يوتيوب قلت ندخل بكم للكاف لداخل ونوريكم داكشي اللي لداخل. وراني جبتكم الكاف، ضربنا واحد الدورة، فهمتوني، فوجنا شوية، حوسنا بكم. نشوف. انا فيديوهاتي بحال هكا دايرين، بغيت تفرج فيا مرحبا بك. انا الفيديوهات ديالي دايرين هكا، داكشي réel، فهمتني؟ ما كنتصنع، ما غادي ندير لك سكريبت في الفيديو، ما غادي ندير لك والو. كتشوف سينما، كتشوف سينماتيكات عاديين، كتشوف فلوغات عاديين، كتشوف داكشي normal. داكشي علاش كنقول لكم باللي شو النهايه. الرحلة ديالنا في الكاف وصلت للنهاية ديالها. غادي ننطلقوا ان شاء الله، نشدوا طريق لشي بلاصة واحدة اخرى تكون غير منا في النواحي، نمشيو حتى هي نكتشفوها اول مرة معكم، نضربوا دوره ب la moto، نفوجوا، نضربوا دوره، نصوروا داكشي، نبارطاجيو معكم le moment كيما خرج، كيما كاين غادي يتحط في التليفون، فهمتوني؟ كيما كاين غادي يتصور وغادي يتحط في اليوتيوب. ما غاديش نبقاو حنا نصوروا كذا ومسح عاود، لا، حنا كنصوروا داكشي كيما كيكون كنحطوه لكم. الا وصلت معنا 3 دقائق ما تنساش دير like، commentaire، دير abonner، partage الفيديو مع صحابك. نوليو عاوتاني نحيو القناه. الناس القدام ديال القناة تيبان لي راهم غبروا ما بانوليش، نوليو نحيو شوية القناه، فهمتوني؟ نجيبوا اللقطات كما كنا هذه شحال كنا محركين، نوليو نتحركوا عاوتاني. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم.